مريم شنو السالفة؟ متأكدين انت معمهم ميت يوم طهرينا؟ لكنها الفاتحة موش فاتحة، شو كانها على حس الطبل خفن يا رجلي. لك بابا دهش، مو هذا عمهم ميت بلبنان، وهناك بلبنان الفواتح هيك ما يجيبون شيخ، يجيبون اليسا، يجيبون والك فوري، خو ما مثلنا. دمشينا يلا، امشينا خل نروح ويا تصفى. اقول لك شلش، هذه خوش فاتحة مسويها بيت عتوقي، كون مني يموت اخوك نسوي مثلها ونجيب جلال الزين يحرق الجو حرق. غيب قب اكرم نفسك ودك يا الارنب. يا معود اشرب شاي. وانا اقول لك ما اريد معناتها ما اريد بتاتا. اشو الا تشرب شاي؟ ولك بويا ما اريد، هي شني؟ قوة خامو قوة. هسه تشرب جايبي لك كبيرة، شلش هذا اخوك لا تجيبه وياك بعد، ترى يخرب الطلعة. تمام تمام، انا هسه لاجل عمك المرحوم راح اتنازل عن كبريائي واطلب مياه غازية. سنيت عندك مي بي غازات؟ لا والله عندنا مي بريحه. الجماعة شو حيل ضايعين، يابا نزلوا لنا شايات ثلاثة، هي فاتحة وسكرانه. هدني هدني، ما حد لازمك. ولك هدني هدني ولا تقدرتني، حالي وحي. دعبول انت شايف اللي انا دا اشوفه؟ عوفني شلش عوفني، دا ارقص ويا نانسي عجرم slow motion. كوت هني فاتحة لو ملها، المن انطيت كيس الشكر؟ سيدي انطيتها العتوقي. اي سيدي انطانا كيس شكر، بس شو شكر طلع؟ خوش شكر. اي مبين من الفاتحة مالتكم، خوش كيس مال شكر. يلا القوا القبض عليهم. يلقون القبض علينا؟ ليش لك واشر؟ هو كيس شكر واخذناه بالدين من السنيد. هذا مو كيس شكر، مخدرات، وانتم حاليا كلكم خدرانين، اقصد مدمنين. يا شنو السالفة؟ هو كيس شكر، لا لو جاب لكم كيس طحين كان سويتوا. طيح الله حظك يا السنيد على هاي الدقة. من طيح الله حظك يا عتوقي لغم على هاي الشكولات الزفره، ولك هذول محاسب ومصدقاء. رحم الله اخوك عمي مزاعل، البقاء في حياتك الباقية، انا ما راح ازعل منك لان انت في مقام عتوقي ابنك، يعني انا مثل ابوك وعتوقي مثل صديق ابني، او صديق ابني يعني ابني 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 ولا تهد كضني.